مساء الخير جماعة، هسه مباراة العراق ضد كوريا، اللي يفوز يوصل كأس العالم. جماعة، أنا أثق بعلي الحمادي وعلي جاسم، أحسهم هم اللي حيفوزونا. لا لا لا. علي الحمادي. لا لا لا. علي الحمادي، علي الحمادي. أحمر أحمر، لا. احمد ضرب عين، قال احسن لاعب هو بالملعب وانطاه احمر، والله العظيم كله من وراه. جماعة، حيبدي الشوط الثاني، بس قبل لا يبدي اكو ناس جاوا منزلين اكل، فاروح اسلم عليهم. عليكم، شلونكم شباب؟ والله ماكو داعي. هذا المكان لا يملك سوى السعادة والبهجة كما تسديد. يا رب يا رب، لا. ليش لابس العراق؟ بعد شو البس؟ كوريا؟ شو هاي العلم؟ كله من وراك. ارفع راس، الله اكبر. وراي تطلع وراي.